ديما كنقول غادي ندير هاد ال reviews ديال داكشي اللي كنتقدى من supermarché، سواء في الانجليز، في الطاليان، في المانيا، في السويد، وكنسى. هاد المرة غادي ندير هاد القضية هادي باش نوريكم مقارنات. داكشي علاش ملي كنجي للمغرب كنبغي ناخذ شي حاجة كيجيني داكشي غالي، مع العلم ان الجودة ما كايناش. ما عرفتش، داكشي اش كنقول لكم ديما، اي واحد عنده فكرة في شي منتوج يديرها في المغرب، لان غدير الفلوس. ايوا ما تعيش فيه، تقدر دير فيه فلوس وتعيش في شي دولة اخرى. ما عليناش. هنا 24 pound، كتشوفوها 24 pound، نقول ياك 25 pound. اول حاجة salade rucola، ما عرفتش شنو سميتها بالعربيه، الشوفان، الخبز، خبز كامل، توست على قبل الفطور. تقريبا هادشي كامل غيكون غنسالي في الاخر نقول لكم شحال يقدر يضرب ليا. pasta integrale، مبقيتش كناخذ البيضة بشحال من تقريبا شي عامين، كناخذ غير ال integrale، ما كانتش كدوز ليا هادي ولكن احسن من الاخرى. ندوزو لشي الاخر، شوية الحلاوه، كيعجبني ناكل شي حاجة حلوة مورا الماكلة، خصوصا مع قهوه. البنان، تقريبا شي 70 سنت. ومن بعد نقول لكم هادو الاثمنه اللي اش تيقولوا ليه، celery، تيقولوا ليه الكرافس، على قبل الراغو العيبات. التفاح، الزبيب حيت كنفطر به، كنخلطو مع الشوفان والمسائل. المهم شي حاجة حلوه، انا مبقيتش كناخذ السكر وداكشي. ملي كنبغي شي حاجة حلوة بحال الشوكولات ولا هادي، كنت كنقلب على شوكولات dark chocolate، ما لقيتوش، ما لقيتش 100%، لقيت غير شي 70% يمكن، كناخذ هذا. بويد بطاطا، خديت ديك المرة بطاطا حلوة حيت مؤخرا كناخذ غير بطاطا حلوة. هاد البطاطا مبقيتش كناكلها، ولكن ملي شفتها صغيرة كنديرها في الفران كتجي زوينة باش نوع شوية وصافي. خيزو، العدس، حمص، peanut butter، فلفل سوداني. اول مرة غناخد هذا، وقيلا شحال فيه، اوي اوي كيلو، فين مكتوبة هو الاخوان، كيلو، ها هو شتي كيلو 100% peanut butter، ما عمرني لقيتها، اول مرة غنلقى كيلو. خديت هذا غادي نجربه. ياغورت حتى هو كيلو، كناخد ديما كيلو، كيضرب ليا سيمانه. هادي بصيلات، الروز بسمتي. نمشيو للاثمنه. الخبز طلع عليا ب9 دراهم، الشوفان ب20 درهم وشي حاجة، العدس ب10 دراهم، السلطانه، شنو السلطانه؟ والله ما عرفت شنو هي السلطانه، غادي نشوف. الخيزو ب5 دراهم، داك الحلاوة ديال اش كيقولوا ليه، هاد عرفتي شنو غنقول ليه، كاتبين pastry، extra special apple pecan plate. المهم pastry، الحلويات تقريبا 10 دراهم و70 سنت. salade، الشلاضه طلعت عليا ب 7 دراهم و50، نقولوا انا كنقول 75 سنت، المهم نتوما حسبوها. ب peanut butter ب 50 درهم، 55 درهم، ولكن كندويو على كيلو. قرعه غيب ديال 200 غرام كدير 50 درهم، هادي 100%، يعني 100% peanut butter ما مخلطه بحتى حاجة، ب 55 درهم، 5.50 pound. ياغورت، يا يوغورت ولا ياغورت ولا اش كيقولوا ليه، 10 دراهم و60، كنقول 10 دراهم و60، ولكن بالدرهم غتحسب ديك. 10 دراهم و70 80. المهم انا غادي نشوف نكالكولي اللعيبات. المهم 1 pound and 60 سنت. البنان طلع ب 70 سنت، سباغيتي نقولوا ب 95 سنت، potatoes ب 70 سنت، onions البصله ب 90 سنت، rice ب 1 pound و 25 سنت. نقولوا ديك 10، نقولوا ديك 13 14 درهم. اش كيقولوا ليه؟ Celery، اش كيقولوا ليه؟ هذاك اللي كيديروا في الحريره. المهم مشات ليه بالعربيه. داير 60 سنت. Apple تفاح 20 درهم، 2 pound. يعني كتسمع 20 درهم كتجي غاليه، ولكن 2 pound في حاجة قليله. وانا اختاريت هاد ال qualité ديال التفاح لانه شوية غالي. كاين تفاح اخر تقريبا تقدر تاخذه ب 1 pound، يعني واحد نص كيلو، كيلو ب 1 pound. البوعويد ب 70 سنت، وهذا هو ال total. السؤال هو شحال يقدر يضرب ليا هادشي؟ فطور بعدا ديال 2 سيمانات كاين، okay. داكشي يومي. يعني انا كنحاول مؤخرا كنحاول نطلع la masse ديالي لان فقدت واحد 5 كيلو ولا 6. المهم ديما فاش كنسافر وكنتمشى بزاف وكنتحرك كنطيح واحد 6 7 كيلو. دابا انا كنحاول نطلع la masse musculaire ديالي، بالتالي كنحاول ندير خمسة الوجبات في النهار ولا قدرت كاع ستة، ولا ما قدرتش وجبات رئيسية، يعني فطور، غداء، عشاء، ولكن بيناتهم كندير شي حاجة، بيناتهم كناكل شي حاجة. بالتالي هادشي فطور قلنا ديال 2 سيمانات، الطياب ديال سيمانه او لا 10 ايام كاين. يعني في 10 ايام نقدر نطيب بزاف د الحوايج، كل مرة حاجه، او لا سيمانه. يعني الا طيبت ليا بزاف د الحوايج سيمانه تقاد هادشي. يعني سيمانه 25 pound راه والو مقارنة مع ال salaire اللي غادي يقدر يكون 2000 حتى 2500 pound. وانا ديما كنقول في الانجليز، لندن او على حسب المدينة فين كاين نتايا، يقدر ال salaire يطلع. بالتالي الا كنتي ذكي enough تقدر دير 500 حتى ل 1000 pound في السيمانه، انت كتخسر غير 25 pound. تقول لي الكرا، الكرا ديما خرج على المدينة غتلقى كرا رخيص. الناس اللي في لندن كيقول الكرا غالي، ما تعيش في لندن، خرج على لندن ب 20 دقيقة ولا نص ساعة ولا ساعة كاع، عندك ساعتين، ساعة تمشي وساعة تجي، راه تسكن بثمن رخيص. Transport ولا داكشي كاينين discount، كاينين بزاف الحوايج، الطوموبيل تحطها في الدخلة ديال المدينة وتدخل. المهم كاينين بزاف ديال الحلول كيداروا، غير هو انسان ما كيخدمش دماغه. فإلا عجبكم هاد النوع ديال الفيديوهات نوريكم التقدير اللي كندير وهاد المسائل، فخليو ليا في ال comment ومرة مرة نصايب لكم حاجة بحال هكا.